السلام عليكم. اليوم غنعملو الخبز ديال الدار بالزرع الكامل، نخاله رقيقه، جوج زلايف وزلافه د الفرص. دابا المشاهدين ديالنا غنعملو غرفة السكر، مشاهدين ديالنا مغروفه الملحة. بسم الله. المشاهدين ديالنا نجمع عليها، ما خصهاش تكون القوام ديالها ثقيل باش كتجي الخبز خفيفة من داخل مهاويه. المشاهدين ديالنا حنا سالينا، ندهنوها بشوية ديال الزيت، نخلوها تخمر، بعد نرجعو لعندها شوية من السلوفان. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، الخبز ديالنا هي خمرت الحمد لله. السلوفان خبز هيدا. المشاهدين ديالنا الخبز ديالنا ها هي وجدت ديال الطحين الكامل، ونتمنى تقبلوا على التصوير ديالنا. شكرا. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، اليوم غنطيبوا اللوبيا بالقديد. عندنا نص كيلو د اللوبيا مفزكه ومنقيه بيته في الماء. عندنا القديد كنفزكوه في الماء سخون باش كتحيد منه داك الغبرة حيت كيكون في الشمس. عندنا 3 مطيشات، عندنا لقامه الملحة، الكيمون، سكينجبير، بابريكا، خرقوم بلدي، عندنا الورقة سيدنا موسى، عندنا القزبر والمعدنوس وواحد جوج الحرات، وعندنا الثوم صحيحه، عندنا كاس الزيت مخلط بزيت زيتون وزيت نباتيه. المشاهدين ديالنا حنا نعملو هاد القديد هو الاولاني، نعملو مطيشه، نعملو التوابل، نعملو هاد الربيع والثوم والحار. عندنا زيت، عندنا اللوبيا ديالنا، المشاهدين ديالنا حنا عملناها كتقلى. نزيدو الوريقه ديال سيدنا موسى ونمرقو بالماء سخونين. نشدو عليها دابا الساعة ونوليو نشوفو معنا المشاهدين. هنا المشاهدين ديالنا واحد 3 الفلفلات وواحد جوج مطيشات، نعملو واحد الشلاضه بلديه نقدموها مع داك اللوبيا، كتجي مزيونه. واللي بغى يزيد لها الحر كيزيد لها الحر، اللي ما بغاش كيعمل لها زيت زيتون ومليحه وشوية ديال الخل. المشاهدين ديالنا اللوبيا ها هي طابت، بقى هي كتنشف شوية هاد المريقه ديالها باش تجي مقاليه، كتجي واقفة ديك الزويته ديالها كتبقى مستيه. المشاهدين ديالنا حنا شوية داك الفلفله ومطيشه، دابا غنعملو لها واحد مغرفه ديال الملحة، غنعملو لها زيت الزيتون، غنعملو لها شوية ديال المعدنوس الحار. كاين اللي كيعمل الحار، انا ما نعملش الحار حيت عملته في اللوبيا. كاينه الهريسه عندي هنايا كنخليها بوحديتها، اللي بغاها يزيدها يزيدها، اللي ما بغاش صافي. المشاهدين ديالنا ما طفيت عليها صافي حتى كتقلى داك اللوبيا، كتبقى ديك الزويته مستيه من الفوق. مشاهدين ديالنا، اللوبيا هي وجدت، زيناها بداك الورقات ديال سيدنا موسى والحر، رافقناها فلفله مشوية ومطيشه والهريسه اللي بغى يزيدها، لان ما عملتش فلفله حارة مع الشلاضه، عملت فلفله حلوة زائد خبيزات الزرع ديال الدار. نتمنى تقبلوا على التقديم، وشكرا مشاهدين ديالنا.